كاملين بين الرجال minimum مرة واحدة في حياتنا قذفنا بسرعه، قذفنا بسرعه. اييه يا ساده، درتي 30 ثانيه، دقيقه، دقيقة ونص، دقيقه، نقدر نقولوا فهمتيني راك سريع شيئا ما. باش تكون عندكم واحد الحياة جنسية اللي هي منتعشه باذن الله. حيتاش لا مارستي الجنس ديالك مع المراة ديالك ولا الراجل مع الراجل مع المراة، ويلي على الراجل مع الراجل، ويلي يا اختي. العود تعرف العود 15 ثانية يقدر غير تسال، وانتم دابا كتصيفطوا لي message ولا لا حكا باغي نضرب 45 دقيقه، انت عاود نتايا. وخص العيالات فهمتيني يفهموها ويعاونونا في هذه القضيه. الراجل راه عليه واحد الضغط اللي هو كبير اللي ما عليكمش انتم اللي ما غاديش تفهموه، لان غنفسروا لكم دابا. le cadre ديال الحلال هو احسن كادر انك تقدر دير فيه الممارسه. القذف السريع، نعم يا ساده القذف السريع. السلام عليكم، ما يمكنلكمش تصوروا شحال اليوم اخوكم فرحان باش انني معكم نتوما je lance la chaîne YouTube اللي شحال وانتوما كتقولوا لي يا عباد الله بغينا كدكتور دير لينا des vidéos اللي هما طوال. غادي نهضر على واحد thématique اللي انايا كطبيب القلب مختص في الامراض القلب والشرايين غادي نهضر عليها، حيتاش غادي يخلينا اننا نحافظوا على الصحة ديالنا النفسيه، الصحة الجسدية والصحة ديال القلب ديالنا. بخلاصه انا ان شاء الله بحول الله غادي ندير لكم هاد les vidéos هادو باش تكون عندكم واحد الحياة جنسية اللي هي منتعشه باذن الله. الموضوع والحلقة ديال اليوم غادي تهضر على الموضوع اللي كيخص الرجال، ما تخافوش غادي نهضر على مواضيع اخرى اللي كتخص العيالات حتى هما. الموضوع ديال اليوم هو موضوع ديال القذف السريع، نعم يا ساده القذف السريع. خصكم تعرفوا بان العلاقة الجنسية اللي كدار ما بين الراجل والمراة اللي كنركز وكنسطر عليها مزيان في علاقة ديال الزواج، هما اللي كنهضر معاهم، هما اللي كنصحهم باش يكون عندهم واحد الراحة النفسية. حيتاش لا مارستي الجنس ديالك مع المراة ديالك ولا الراجل مع الراجل مع المراة، ويلي على الراجل مع الراجل، ويلي يا اختي، ويلي هذا مالو الراجل مع المراة والمراة مع الراجل. هادشي راه ما غاديش نحفظوا لكم انا نوريه لكم في التربية الجنسية، هادشي راه باين. الراجل مع الراجل المراة، ويلي يا اختي بغات تخرج ليا. الذكر مع النتوى، النتوى مع الذكر، حيت العلاقة اللي كدير ما بين الازواج en moyenne على حسب السن، على حسب بزاف ديال الحوايج، مرة حتى جوج ديال المرات في السيمانة. هذوك الناس تكون عندهم 40 حتى 45% قل ان شي مشكل يكون في القلب ديالهم الا كان عندهم واحد النمط ديال العيش اللي هو زوين. على شي ناس اللي ما كيمارسوش الجنس ديالهم مرة في الشهر ولا مرة في شهرين على حساب بعض المشاكل اللي نقدروا نهضروا عليهم. شنو هو التعريف ديال القذف السريع؟ كاين جوج ديال الحوايج، كاين السرعة وهنا من بعد نوريكم على شنو هي المدة، وكاين le non contrôle عدم التحكم. ce n'est pas une maladie، ماشي مرض. القذف السريع خلل، c'est une dysfonction اللي كيطرا لذاك الراجل ملي تيكون كيمارس. علاش كيجيه الخلل؟ قبل ما غادي نجاوب على هادشي هذا كامل غادي نهضر لكم على شنو هي l'anatomie، يعني كي داير هذا العضو الذكري عند الراجل، كيفاش كتكون ديك الحيوانات، ملي كيدوزو ديك الحيوانات، شنو هو المسار ديالهم، فين كيتخباو باش انهم قبل ما غادي بوك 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 بوك. كي جاكم خوكم. غير brièvement بغيت غير نقول لكم هذا المسار ديال هذا الحيوان المنوي كيفاش كيدير ملي كيدوز باش من بعد نتوما تفهموا شنو كيطرا. alors خصكم تعرفوا بان كتكون ليك sous l'effet de la testostérone في الخصيه ديالك هاد الحيوانات المنوية، d'accord. كي تكون الحيوانات المنوية كيمشيو كيتستوكاو فين؟ في واحد البلاصة سميتها l'épididyme. هاد l'épididyme فين كاين؟ بحال واحد الخزان كاين مور الخصيه ديالك انت، كيتخزن تما كتريح تيقول واش كاين شي خدمة، ما كاين شي خدمة، ما كاين شي خدمة، تبقى مريح تماك. ملي كيعمر داك الخزان بزاف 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 وما كتمارس حتى شي علاقة نتايا، هي ملي كتستحلم تتفيض كما كنقول الانسان كيفيض. ماشي ملي كتمارس ديك الساعة الحيوانات المنوية يلاه كيبداو يتكونوا، لا تيكون عندك مستوكين كتمارس باش تخرج لينا داك الحيوانات المنوي pour تولد la reproduction باش تكون الحياة تبقى فهمتيني غادا وكتكمل. donc تمشي لك نعم سيدي من l'épididyme تمشي واحد les canaux déférents كيمشيو ملي كيطلعوا كيضربوا ديك الدورة بحال كيوصلوا حتى النبوله وكيدوزوا فهمتيني وسط la prostate بداك ال tuyau اللي كاين تماك، داك المسلك اللي كيدوز لنا داك ال spermatozoïde، خصو ديك الساعة يدير واحد التخليطه مهمة. ديك التخليطه علاش؟ حيت ما يمكنليش الحيوان المنوي يخرج حرفي، خصو يعوم لك نعم سيدي في واحد le liquide. هذاك le liquide شنو فيه؟ فيه شوية نعم سيدي le liquide ديال vésicule séminale، فيه ديال البروستات، فيه le liquide ديال les glandes de Cowper. كل واحد عنده مثلا واحد le rôle، بحال دابا le liquide ديال البروستات هو اللي تيخلي على انه داك le liquide يولي alcalin ما يبقاش حمضي. علاش؟ حيت المهبل ديال المراة عندها الحموضيه تماك باش يلاه يتيكيليبرا. شو سبحان الله سيدي. كاين عاوتاني فهمتيني les glandes de Cowper هما اللي تيعطوك داك le liquide préspermatique. هو دابا انت بعض المرات ملي تتكون تتفيق نقولها لك ملي كتفيق تتلقى واحد اللعيبة بيضاء، c'est les glandes de Cowper. قبل ما الانسان فهمتيني تيخرج داك السائل المنوي تيخرج واحد le liquide من قبل، داك المادي c'est les glandes de Cowper هو اللي كيوجد لنا مهدينا داك المسلك باش انه يقدر يخرج. donc عاوتاني قلت لكم بان les vésicules séminales اللي تيكونوا 60% ديال داك le liquide spermatique اللي كيعطيونا فهمتيني الفركتوز. المهم كيوجد لكم واحد البومبا نعم سيدي نعم لالا اللي كتهبط ليا نعم. نعم سيدي، من واحد المسلك، هذاك المسلك اللي كيهبط لك منه البول واللي كيهبط لك منه le liquide spermatique، باش من بعد داك le pénis اللي هو مكون من واحد le corps caverneux، le corps spongieux، باش ديك العروق الدم اللي كيدوز من تماك كي dilata، ومن بعد الانسان تيدير عملية القذف. دابا فهمنا نعم سيدي شنو هي l'anatomie ديال هذا العضو هذا. دابا من بعد ال matériel، كيفاش كيدار هذا ال processus هذايا ديال القذف؟ ثلاثة ديال المراحل. هاد المراحل هادو اللي فهمناهم نفهموا فوقاش نقدروا نتحكموا من بعد في هذا القذف هذايا. اول حاجة هي l'excitation، كيجي عنده الرغبه، كتجي عنده الزوجة ديالو، كيشوف نعم سيدي وكيشم نعم سيدي ولا كيحس بها دايزه نعم سيدي. كل واحد، وهنا فين غادي ندخل لكم من بعد في الحلول، كل واحد على حسب كيفاش تربى، كيفاش عنده ثقافته الجنسيه، كيفاش كبر وشنو دار وشنو شاف تماك. هاد l'excitation هادي très importante. ملي كت excita، العقل ديالك تعطي له ال signal، تيقول اسيدي هذا السيد هذا راه كاين الحراره، راه هذا السيد هذا راه خصنا نعطيو ال signal، راه خص يوقفوا معنا الناس ديالنا. كيعطي ال signal، تيوقف الصديق ديالو الوفي، كيقول ليه اش كاين اش كاين، تيقول ليه على الله اش كاين. ديك الساعة بحال كتقول كاين الفترة الثانية ديال انه تيبداو يوجدوا لك. excita السيد، يعني شنو بغى السيد هذا؟ راه بغى فهمتيني انه يمارس مع المراة ديالو باش انه يتوالد، parce que راه خصكم تعرفوا بنا في العقل ديالنا و la nature à la base اللي كما قلت لكم c'est التوالد. donc ملي كتكون l'excitation كتكون l'expulsion. دابا ديك l'expulsion خصك تعرف بان في الاخر كاين واحد ال muscle اللي تكونوا في ال périnée ديالنا، في التحت ديالنا، اللي هذاك ال muscle ملي كتبغي مثلا تمشي للطواليت حاشاك وكيقول لك الاستاذ صبر حتى يسالي الدرس، كدير كتكرز كرز كرز كرز، هذوك الكرزه ملي كتكرز نتايا، هذوك هما les muscles اللي باللاوعي كيت contractاو ملي كتكون نتايا كدير داك عملية القذف. دابا هذوك les muscles هادو هما اللي كيخليو على ان تكون une éjaculation. كاين ce qu'on appelle واحد le point de non-retour. شنو هو le point de non-retour؟ هو ما بين l'excitation وما بين القذفه كاين واحد الفترة كنحسوا بها الرجال، هذيك الفترة هي الانسان ملي ما كيتحكمش فيها هي متى تكون عندنا القذف السليم. يقولوا لي الناس شحال ديال الوقت خصنا؟ انا كندير دقيقه، انا كندير 2 دقائق، انا كندير 40 دقيقه، انا كندير 5 دقائق، انا كندير ساعه، انا كندير ساعة ونص، انا كندير ساعتين، كندير 3 سوايع. كذاب انت، كذاب انت، كذاب انت، كذاب. خصنا نعرفوا واحد المعلومة اللي هي مهمة جدا باش انني نحاول نطمئنكم، هو انه كاملين بين الرجال minimum مرة واحدة في حياتنا قذفنا بسرعه، قذفنا بسرعه. ايه يا ساده، نعم يا ساده. اللي قال لك ما عمري ما قذفت بسرعة هذاك الانسان كذاب. au moins مي خداو داروا des études بريطانية وخداو بزاف ديال الناس ولقاو بان هاد la phase هذه كتمشي ما بين 33 ثانية حتى 45 دقيقه. هادو من les performances اللي كان سير انا نقول معكم تقديريا 3 4 دقائق. درتي 30 ثانيه، دقيقه، دقيقة ونص، 2 دقائق، نقدر نقولوا فهمتيني راك سريع شيئا ما. علاش؟ حيتاش نقدروا نطولوها شي شويه. انا نعطيكم، ما تخافش، انا نعطيكم بعض les techniques على هذاك اللي كيدير 20 دقيقه، 25 دقيقه. عندك يتسحب لكم بانه ما كتجيش l'envie باش انه يقذف؟ non، كتجي l'envie باش انه يقذف، ما كيتحكم. هادشي ما كاينش على انك الانسان قبل ما يبدا يجي عند المدام وحط فهمتيني قدامه واحد المكانة بدا يحسب. الله يجازيكم بخير. وباش entre parenthèses نطمئنوا باش تعرفوا واحد القضيه، راه الرجال شحال هادي، ملي كندوي لكم على شحال هادي من بنادم عايش في الزنقة وضرب شرويطه، راه كيمارسوا على برا، وعلى برا راه كاين السلع وكاين الدب وخصو يقضي غرض وخصو يمشي باش يحارب، راه parce qu'il est en danger. donc هو اصلا الفترة باش انه الانسان يتولد فيها باش يمارس راه كانت صغيره، فهمتيني، راه دقيقه، دقيقة وتقدر الغرض. العود تعمل العود 15 ثانية يقدر الغرض ساهل. هربوا يا بنات هربوا. وانتم دابا كتصيفطوا لي message ولا لا حكا باغي نضرب 45 دقيقه. انت عاود انت بشوية بشويه، من بدات تطوروا الامور كنفكروا بان le plaisir ماشي غير ديالك نتايا وماشي غير تا والو، كاين le plaisir ديال المراة تا هو اللي انا اليوم كندوي عليه وكندافع عليه، باش انها حتى هي يكون عندها le plaisir اللي غادي تاخذو، وحتى انت خص يكون عندك le plaisir، parce que هادشي غادي يخلي على انكم تكونوا بجوجكم مرتبطين. لا لا سيدي، باش نكملوا خصكم تعرفوا بان كاينين جوج ديال الانواع ديال هاد les éjaculateurs précoces، ولا هاد الناس اللي عندهم القذف السريع. soit تيكون هو في البداية الممارسة ديالو الجنسية تيكون سريع، هادو خصنا نشوفوا واش عنده مشكل عضوي biologique، ولا الممارسة الجنسية ديالو في العلاقات الاولين تكون عادية ومن بعد تيولي بحال هكا، حيت هنا تيكونوا اسباب اخرى، اسباب psychologiques ولا اسباب ديال le comportement، ولا تشاف شي حوايج ولا تشاف شي حوايج. اللي خصنا نعرفوا هو انه كاين la phase اللي كتكون قبل la pénétration، هذيك c'est une phase de préliminaire اللي الانسان يقدر فيها هو éjaculer اللي كطرا. كاين اللي يقدر éjaculer غير مع الشوفه، كاين اللي يقدر éjaculer même pas شاف، غير فكر. هاد la sensibilité، هاد الحساسية هادي نهضروا عليها من بعد، tout dépend de chaque personne، التركيبة ديالو النفسية وكيفاش تربى وشنو عاش وشنو les traumatismes وكيفاش كان وكيف هادشي كامل ما يمكنليش ن détailler معاكم، حيت كل واحد وكيفاش داير. هاد القضية هادي بغيتكم نتوما اليوم الناس كاملين اللي عندهم هذا المشكل يحطوا راسهم في جوج ديال les cases، en sachant que قلت لكم بان كاملين بينا فايت لينا قدرنا نقذفوا بسرعه، c'est tout à fait normal. عليها خصكم ضروري الناس اللي عندهم هاد المشاكل ils doivent consulter باش انهم يقدروا يمشيو الناس يعاونوهم، يفهموهم، يعرفوا شنو هو المشكل ديالهم. كاينين الاسباب اللي هما ما يمكن لكمش نتوما تحكموا فيهم. Effectivement، الا كان عندك مثلا شي مرض، كاين الناس اللي تيديروا مثلا التهابات في les prostates ديالهم، بحال les prostatites، تيخليو على ان l'éjaculation كدير دغيا دغيا. Mais هاد الناس هادو تيكونوا عارفينها، parce que من قبل ما كتكونش عندهم ومن بعد كتولي عندهم. كاين اللي عنده مشكل في le gland ديالو، في الراس ديال القضيب ديالو، كتكون عنده une hypersensibilité، كتكون تما très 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 sensible، واللي كتخلي على انه تيقدر يجي دغيا دغيا. كاين الناس اللي تيكون عندهم نقص في السيروتونين، اللي كيديروا des dépressions ولا شي حاجه، يقدروا يديروا لينا حتى هما هاد l'éjaculation précoce. بعض المرات الناس كيمارسوا الجنس ديالهم هما sous l'effet الكحول ولا l'effet ديال les drogues ولا l'effet ديال الحشيش. خصكم تعرفوا بان الا مشيتي تولفتي العقل ديالك انك كتمشي كدير ب l'effet ديال الكحول، الكحول حنا عارفين بانه كي désinhiber، ومن بعد فهمتيني كيطول لك العلاقه، كتسحب راسك بانك انت كتمارس واحد المدة اللي هي طويلة وكتقول انا واعر. و l'effet ديال l'alcool، بعض المرات كاين الناس اللي كيخرج عليهم سيدات ما تيقدروش يبقاو يديروا عملية الانتصاب. ومن حنا على هادشي هذا كامل كتنسى شنو هو le plaisir naturel de la vie. راه كتعيشوا في واحد الوهم، mais كيعفو عليك سيدي ربي وكتخرج للواجهه، ما كاين لا كحول لا والو، كتولي تلقى راسك بانك اسري دواء. كاينين اسباب واحدة اخرى عندنا بزاف في المجتمع ديالنا، هو le stress و l'angoisse والخوف وعدم الثقة في النفس. علاش ما تيقش في نفسك؟ يقدروا يكونوا بزاف ديال المشاكل اللي انت مخلينيش انك تثق في نفسك. كاين واحد السبب واحد اخر دابا، بعد مرات ما بين انتصاب وما بين l'éjaculation، هاد الفترة هادي عند الناس تكون عندهم قريبه جدا. هو الراجل ملي تيكون عنده مشكل في الانتصاب، هذا مشكل اخر تا هو غادي نهضروا عليه، l'instinct ديالو، العقل ديالو تيقول لي هاد السيد هذا راه شفتو بحال غادي يمشي ليا، donc انايا علاش انايا هاد السيد هذا باش pour la reproduction. Donc le réflexe اللي عنده هو c'est que c'est تسمى le réflexe de reproduction، كيمشي كيدير لك une éjaculation précoce اللي انت ما كتقدرش تتحكم فيها. Donc راه بعض المرات المشكل ديال عدم الانتصاب اللي تيكون عندك فيه مشكل هو اللي تيخليك على انك تكون فهمتيني سريع في القذف ديالك. Oui، les expériences اللي الناس كيدوزوهم من قبل كيلعبوا دور كبير. هنا كنهضر على الناس اللي كيديروا العادة السريه، اللي كيتفرجوا في الافلام الاباحيه. انا نفسر لكم غير بالعقل علاش. خصكم تعرفوا بان العقل ديالنا c'est une carte mémoire فيها stockage كاع داكشي اللي دوزتيه من قبل. Donc اي situation كتعاود طيح فيها كيعاود يجبد لك داك les expériences اللي دوزتيهم من قبل. ايوا حبيبي الغزال، الا كنتي نتايا كتجلس لمدة ما عرفتش شحال من مرة في البيت ديالك، ما تقوليش تبقى جالس تتفرج لي انت 4 ديال السوايع، donc كتولي نتايا كتمارس واحد الضغط على العقل ديالك باش انك دير داكشي بالزربه. كتولي نتايا كتستعمل وسائل يدوية باش انك توصل للنشوة ديالك بطريقة اللي هي سريعه. من بعد ملي كتمشي انت تبغي تمارس مع المراة ديالك، العقل ديالك ما كيفرقش ما بين واش نتايا جالس قدام تلفزيون ولا نتايا جالس قدام المدام ديالك. Le fait ان الانسان يكون عنده واحد الكبت، راه هذا كيخلي على اساس كتحط الموضوع هذا في راسك. كاين اللي كيتزوج غير عنده واحد le fantasme باغي يمارس، tellement حط على راسو واحد الضغط، الكبت لداخل، وكل نهار اللي كيوصل كيتفرقع. كاين عاوتاني واحد المشكل اخر، هو المقارنة ما بين الدراري بيناتهم. بعض المرات الله يهديهم، كاين شي خلق تيبقاو يتعاودوا بعضياتهم، تيبقاو يهضروا مع بعضياتهم، تيبقاو يقولوا بعضياتهم شنو هما les performances. انا نقول لكم واحد الحاجة اللي مهمة بزاف وخص العيالات فهمتيني يفهموها ويعاونونا في هذه القضية دي. الراجل راه عليه واحد الضغط اللي هو كبير، اللي ما عليكمش نتوما اللي ما غاديش تفهموه، لان غنفسروا لكم دابا. الراجل اولا خصو يدير عملية الانتصاب، كما كان قال لي واحد الصديق ديالي واحد النهار، الجاذبية كتجبد وهو خصو يدير الانتصاب avec tous les facteurs اللي عنده دايرين به. وثانيا خصو يقذف. Oui، المراة حتى هي خصها توجد وخصها تكون lubrifiée وحتى هي خصها تصيفط لينا فهمتيني داك البويضه، متفق معك، ولكن هو عنده واحد la charge. حنا كاملين بينا راه خصهم يفهمونا باننا عندنا واحد la pression لانك تكون performant. على الناس بقاو يحطوا surtout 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 la responsabilité على الراجل. Il faut dédramatiser هاد القضية هادي، وخصنا فهمتيني ما امكن نفهموها ونبسطوها، parce que انت على لا تعاونيني باش اننا نعاونوا ديك السيد وتعاوني انت راجلك بالعقل. العيالات ما تعاودوش بعضياتكم، انا مزوق فيكم. دراري الله يجازيكم بخير، ما تبقاوش تعاودوا انا الساطا ديالي، انا هذا ديالي، انا هذا ديالي، ما تعاودوش عباد الله. اللي دار شي حاجة اصلا يتستر، ولا اللي فهمتيني مع الزوجة ديالك سترا، راه vous n'avez pas le droit. ما خصكمش فهمتيني تقارنوا. الواحد كل واحد يحاول يخلق واحد القصة ما بينه ما بين الزوجة ديالو، يحاول يخلق واحد l'harmonie. الحياة فهمتيني الزوجية راه بحال الحياة ديال كل نهار، كاين فهمتيني كتحط لها فهمتيني شوية ديال الزيت البلديه، خبيزه، فهمتي كتقول لك الله يسهل، وتتعوض ليها من بعد عاوتاني مرة مرة كتخرج على ال resto. كاين نهار اما سيدي اللي كنتعشاو بالحوت، نعم سيدي، في الفران، وكنضربوا نعم سيدي فهمتيني فيه بطاطا، خيزو، الفواكه، الكروفيت، داكشي راك عارفين ديك السبت. وكاين نهارات نعم سيدي فهمتي ديك الثلاث généralement تتكون عاد داخل الكره، كيكون فهمتيني ميت فهمتيني اللي هو خفيف. علاش؟ كتعرف بانك غادي تعوض لها من بعد. علاش كنفسر لكم هادشي بهاد الطريقة دي؟ باش انك تكون عندك واحد العلاقة اللي ما بينكم وما بين المدام ديالك باش انكم تفاهموا. الافلام الاباحيه، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، راه هادوك الافلام هما اكبر مشكل اللي كيخرج لكم على التفكير ديالكم، على النفسية ديالكم، وعلى العقل ديالكم، وعلى العلاقات ديالكم، وعلى التركيز ديالكم، وعلى الشخصية ديالكم. انا كنقولها لكم، راه لا رجال لا عيالات، راك بجوجكم كتمشيو كتبقاو تتفرجوا، وكل واحد كيتفرج بلاصتو، وما كتقولوش لبعضياتكم انكم كتفرجوا، وكتبغيو انكم داك الراجل ديالكم ولا كتبغي ديك المراة ديالك تكون بحال هكاك. هادشي راه ما كاينش. راه ما كتضربي انت ولا كتضرب داك الراجل فهمتيني فين فيه 40 دقيقه، 45 دقيقه، هذاك الشيء راه دوك الناس تيكونوا. c'est des acteurs. ما غاديش نقول شكون، ولكن مرا صيفطات ليا message: الله يجزيك بخير دكتور، انا راني كنعاني مع الراجل ديالي وبلا حيا بلا حشمه كيقول لي انايا راه ما عندي ما ندير لك، راني عزيز عليا انا نمارس اليد ديالي. الله يهديكم، وانت ملي كتمشي عباد الله تمارس، انت كدوش راه ما تبقاش جالس ليا تماك 10 دقائق، راك تدير داكشي فهمتيني دغيا دغيا عسري داو عسري داو. حتى انتوما العيالات كاين فهمتيني بزاف بكم اللي كيمارسوا هاد la masturbation هادي، راه c'est le même principe. هاد الموضوع غادي ندير عليه حلقة بوحدها ديال فهمتيني la masturbation، mais نتوما راه même chose، ملي كتولي كتستعملوا فهمتيني باليد ديالكم واحد الطريقة بالضبط، بواحد le rythme، بواحد la rapidité، بواحد هذا، كتوليو على انكم هذاك الراجل اللي معاكم ما تيبقاش انه يعطيكم le plaisir كيما خاص. Revenez au naturel، الله يجازيكم بخير. الدراري الصغار ما تفرجوش في داكشي، احسن حاجة هو انك فهمتيني تتقي الله. دابا les réseaux sociaux خرجوا لينا صاحبي على ولادنا ولا بناتنا صاحبي، ولاو كيشوفوا فهمتيني بزاف ديال les vidéos فيهم les connotations sexuelles بزاف، ولات كتجيهم عاديه. خصكم تحرصوا على انكم تشوفوا شنو كيديروا في داك التليفون ديالهم وتفسروا ليهم ما امكن بان راه كل حاجة بوقيتها. لا حشومه، اسكت، شنو هادشي، علاش، والله لامك نعاود نشوفك تتشوف، ما خصكش دير هكا. لا، فسروا ليهم عباد الله، راه غادي تجي وقيتك، راه الانسان غادي يقدر يمارس. الا جيتو قلتوا لهم لا ما خاش، المراة حتى هي غادي يكون عندها مشاكل اخرى بحال le vaginisme اللي غادي نشوفوها من بعد. الا قلتي ليه هو تا هو الراجل لا ما خصكش دير والله ونشدك هدايا، غادي يكون عندك مسائل اخرى بحال الناس اللي كيمشيو الله يحفظ يمشيو يديروا الابتزاز ولا يمشيو يديروا داكشي dans des cadres اللي هما ما خصهمش يديروهم، alors que العلاقة normalement خصها تكون avec un consentement. Ça c'est très important، c'est un principe de base في التربية الجنسية في البلاد ديالنا، باش انكم تحاولوا ما امكن ندوزوا le message لوليداتنا، حيت هاد وليداتنا هادو هما le futur ديال غدا. Le cadre ديال الحلال هو احسن كادر انك تقدر دير فيه الممارسه، كيبارك لك فيه سيدي ربي وكيبعدك على بزاف ديال الامراض، كتخلي على ان الانسان يكون زوين في الحياة. بالنسبة لهاد الحلقة هذه سالات، انايا عطيتكم كاع داكشي اللي عندي، تبارك الله عليكم، دعيو معنا ونبقاو ان شاء الله في حول الله الحلقة الجاية اللي غادي تكون ان شاء الله ديال la partie 2 سينوها ديال شنو هما الحلول اللي غادي نهضروا عليهم. ما كيبقى الا نقول لكم شكرا اللي كنتم معايا، وما تبقاش شعرونا شنو هو سلايك.